خرج مئات الأشخاص إلى الشوارع في عدد من المدن السودانية مطالبين بتنحي الحكومة على خلفية إصلاحات مدعومة من صندوق النقد الدولي يعتبرونها قاسية جدا بحسب مراسل وكالة فرانس بريس. وعلت هتافات لسياسات البنك الدولي وصندوق النقد الدولي والشعب يريد إسقاط النظام. أعلت هذه الهتافات وسط المحتجين الذين تجمعوا قرب القصر الجمهوري في الخرطوم. واندلعت الاحتجاجات غداة إعلان صندوق النقد منح السودان قرضا قيمته 2.5 مليار دولار، ونظر في تخفيف ديونه الخارجية بحوالي 50 مليار دولار. وتزايد السخط الشعبي على قرارات الحكومة الأخيرة برفع الدعم عن البنزين والديزل، مما تسبب في زيادة أسعاره بأكثر من الضعف. وتجمع عشرات المتظاهرين في الخرطوم رافعين لافتات كتب عليها لا لإفقار الشعب السوداني قبل أن تفرقهم الشرطة باستخدام الغاز المسيل للدموع بحسب مراسل فرانس بريس. كما استخدمت قوات الأمن الغاز المسيل للدموع في درمان المدينة التوأم للخرطوم والواقعة في الضفة الغربية لنهر النيل، عندما حاول المتظاهرون عبر جسر للالتحاق بالتظاهرات في وسط الخرطوم. وفي مدينة كسل شرق السودان طالب المحتجون بالعدالة للذين قتلوا أثناء الاحتجاجات التي أطاحت بالرئيس السابق عمر البشير في نيسان أبريل 2019. وهتف البعض: الدم قصاد الدم، ما بنقبل الدية. وتتولى السلطة في البلاد حكومة انتقالية من مدنيين وعسكريين منذ آب أغسطس 2019، وتحاول الحكومة إصلاح اقتصاد عانى لعقود من سوء الإدارة والنزاعات الداخلية وعقوبات دولية تحت حكم البشير. وأشاد رئيس الوزراء عبد الله حمدوك بصبر الشعب السوداني ومكابدته، وقال في كلمة بثها التلفزيون الرسمي عقب قرار صندوق النقد الدولي: نحن على الطريق الصحيح. وقبل التظاهرة أعلنت السلطات أنها اعتقلت العشرات من أعضاء الحزب الحاكم السابق واتهمتهم بالتآمر للقيام بعمليات تخريب، وذلك في الوقت الذي خرج فيه شبان إلى شوارع العاصمة في احتجاجات منفصلة مؤيدة للديمقراطية. وقال مسؤولون إن الشرطة اعتقلت ما لا يقل عن 200 عضو بحزب المؤتمر الوطني في الساعة الأولى من صباح اليوم الأربعاء الذي يوافق الذكرى 32 للانقلاب الذي أتى بزعيم الحزب السابق الرئيس عمر البشير إلى السلطة. وقال صلاح مناع عضو اللجنة الرسمية المسؤولة عن تفكيك بقايا شبكات البشير السياسية والاقتصادية، قال إن تلك كانت مجموعات من حزب المؤتمر الوطني تجهز لتنفيذ عمليات تخريب. وكان رئيس الوزراء حمدوك قد حذر هذا الشهر من فوضى محتملة وحرب أهلية يذكيها النظام السابق.